بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام وأهله. ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ذو الجلال والإكرام يا مالك القدوس يا رحمن أغثني يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
الراحمين. اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين. وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الآخرين. وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ذو الجلال والإكرام يا مالك القدوس يا رحمن الله
الله يا الله يا الله يا رحمن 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 يا رحيم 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 يا حي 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 يا قيوم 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 أغثني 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 يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عملي خواتمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه يا ولي الإسلام وأهله ثبتني به حتى ألقاك اللهم صل سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم في الأولين وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الآخرين وصل على سيدنا محمد وآله وسلم في الملأ الأعلى إلى يوم الدين